رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد تضعون من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم فليستأذنوا كما استأذن الذين من
كما استأذن الذين من قبلهم كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم والله عليم حكيم والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن وأن يستعففن خير لهن يستعففن जी यस्ताफिफना नहीं पढ़े फिर से पढ़े والله سميع عليم ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم
أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت फिर से पढ़ें أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم फिर से पढ़ें أو بيوت أخوالكم से أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله تحية من عند الله مباركة طيبة تحية من عند الله مباركة طيبة مباركة طيبة مباركة طيبة تحية من عند الله مباركة طيبة تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون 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 إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله
وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله हमजा को आइन की तरह नहीं पढ़ेंगे, फिर से सुने। فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله فإذا ठीक है, जो अलिफ बीच में आ रहा है इसको नहीं पढ़ेंगे, फिर से पढ़ें। فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا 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 قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم फिर से पढ़ें فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم أن تصيبهم فتنة أو
عذاب أليم ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا بما عملوا والله بكل شيء عليم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.